أهلا بيكم في رحلة بحث وتعمق جديدة في مصادرنا. النهاردة هنغوص في موضوع بيهم ناس كتير، وهو مرحلة الخطوبة. موضوع حيوي جدا بصراحة. جدا. بس قبل ما ندخل في التفاصيل بفكركم تعملوا إعجاب للفيديو وتشتركوا في القناة فورا عشان تدعموا المحتوى. النهاردة هنتكلم عن العادة الشهيرة إن العريس يبعت والدته أو أخته الأول كوفد استكشافي يقيم العروسة. أيوة، العادة اللي كلنا عارفينها دي. بالظبط. السؤال هنا، هل الفكرة دي خطوة ذكية بتوفر الوقت وتمنع الإحراج، ولا دي فخ ممكن يدمر فرص عظيمة للجواز؟ بص، هو دايما بنشوف الفكرة دي كأنها يعني عملية عسكرية. الشاب بيبقى نيته إنه يفلتر الاختيارات وتجنب الرفض المباشر. منطقي، محدش بيحب يترفض. أيوة، بس المشكلة الأساسية اللي المصادر بتشرحها إن الوفد ده بيدخل بعقلية المفتش. يعني الأم أو الأخت بيدوروا على مواصفات قوالب جامدة جدا، زي إيه مثلا؟ زي الطول، لون البشرة، مستوى ترتيب البيت، وحتى مهارات المطبخ. دي كلها ممكن نسميها مقاييس سيرة ذاتية، مش جواز. طب ثانية واحدة، مش الهدف من ده أصلا هو حماية البنت من قسوة الرفض المباشر؟ يعني إن الأم تروح تقول بلطف ما حصلش نصيب ألطف بكتير من إن الشاب نفسه يقولها في وشها، صح ولا إيه؟ نظرياً ممكن، بس عملياً اللي بيحصل العكس تماماً. الأم وهي بتقيم بتفتقد أهم عنصر، وهو المعادلة الإنسانية. قصدك الكيمياء يعني؟ بالظبط، الكيمياء. الشاب لو راح بنفسه ممكن جدا يتنازل عن شرط شكلي معين كان حاطه في خياله، لأنه فجأة حس بقبول روحي أو لقى توافق في الأفكار. يا سلام! أيوة، المبعوث ما بيقدرش يعيش الإحساس ده بالنيابة عن حد تاني، فبيرفض العروسة بناء على شروط سطحية، وبيحرم صاحب الشأن من فرصة حقيقية. طب لو افترضنا إن الستات هتقيم العروسة، مين بقى هيقيم باقي البيت؟ يعني الشاب محتاج يتعامل مع رجالة البيت ده. دي بقى نقطة في غاية الخطورة، المصادر بتحذر منها جدا. الشاب لازم يدرس طبع والدها، إخواتها. الحاجات دي مستحيل الوفد النسائي ينقلها بدقة. يعني ممكن يحصل سوء فهم؟ جدا. الاعتماد المستمر على الستات في نقل الأخبار بيخلق حاجة شبه لعبة التليفون المكسور. تردد بسيط من والدة العروسة يتنقل على إنه إهانة كارثية. وتتحول لحروب القوس والخزرج بقى. بالظبط كده، معارك ضخمة بين عيلتين بسبب تفاصيل تافهة. إذن الهدف من الأهل هو فتح الباب بس، وبعدها الشاب يستلم عجلة القيادة بنفسه ويبعدهم عن التفاصيل، صح كده؟ أيوة، لازم يستلم هو الموضوع تماماً. طب ده ينقلنا نقطة تانية بثلاثة، وهي أول زيارة فعلية للشاب. إيه اللي يخلي بعض الشباب يدخلوا بيوت الناس وإيديهم فاضية من غير أي هدية؟ دي ظاهرة المصادر بتحللها بقوة. بيوصفوا الشاب في الحالة دي بإنه عويل. عويل دي كلمة قوية جداً. أيوة، لأنه بيدير خطوبته بعقلية الصفقات التجارية. يعني تلاقيه بيفكر: أنا مش هدفع فلوس في هدية إلا لما أتأكد الأول إني معجب بيها. عشان ما يخسرش فلوسه، يعني كأنه بيشتري بضاعة. يوصل فوراً لأهل العروسة وبيدي انطباع بالبخل وبيسبب الرفض من أول مطب. القاعدة الذهبية هنا: عامل بنات الناس بالود والاحترام اللي ترضاه لأختك. يعني الخلاصة، الجواز مش توكيل حصري للأهل، ولا هو صفقة تجارية تخضع لحسابات المكسب والخسارة. ده تقييم شخصي ومودة بين عيلتين. صح جدا، هو تواصل إنساني، ولازم يبدأ بأساس سليم وتحمل المسؤولية. طيب قبل ما نختم، بدعوكم بقوة تتفرجوا على باقي حلقات السلسلة دي اللي هي إزاي تدرس خطيبتك. وطبعا ما تنسوش تستمتعوا بالسلاسل التانية المرتبطة، زي إزاي تدرسي خطيبك وسلسلة قطوف حول الخطبة. ممتاز جدا. وسؤالي بقى ليكم في التعليقات عشان نتناقش، من وجهة نظركم إيه اللي ممكن يحصل لو الشاب قرر يتجاهل التمهيد ده تماما ويروح يتقدم من غير أي استطلاع رأي من أهله في البداية؟ شاركونا إجاباتكم في التعليقات.